أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله
وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. الله الله الله. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. سبحان الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين. سبحان الله. سبحان الله. الله الله الله. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله سبحان الله الله سبحان الله. وأعد لهم أجرا كريما. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله سبحان الله الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله.
सुभान अल्लाह क्या बात अल्लाह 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 الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان سبحان الله سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله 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 والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله سبحان الله سبحان الله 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 والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الله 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 سبحان سبحان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة سبحان الله فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله سبحان الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين हज़रात मोहतरम अज दी बाबरकत महफिल और अजीम जलसा दस्तार फजीलत दे नाल मनसूब है। दुआ है रब्बे कायनात दी बारगाह च अल्लाह करीम इस इदारे को
دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرماوے، اور اس ادارے دے معاونین محبین اللہ انہیں دے رزق وچ مال وچ عزت جابر وچ مزید برکتاں تے رحمتاں عطا فرماوے۔ اس ادارے دے بانی و محتمم سارے مسلک حق اہل سنت دی عظیم شخصیت اور عظیم عالم دین، فخر اہل سنت، مجاہد اہل سنت، حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عمران باروی صاحب حافظہ اللہ تعالی، رب کائنات انہیں دی عمر وچ برکتاں عطا فرماوے۔ اللہ پاک اس بندے کو لو اللہ اس رسول دا کم گھندے جڑے بندے تے راضی ہوئے۔ یقیناً اے پسندیدہ لوگ ہیں علماء کرام جنہ کو دین دا کم اللہ پاک گھندا پہ، وہ بھی پسندیدہ لوگ ہیں جڑے اس ادارے نال معاونت کرے نن۔ اللہ تعالیٰ اس پروگرام دے صدقے جنہیں بچے دے سراں تے دستار فضیلت سجنی ہے، اللہ انہیں کو ملک و ملت دا عظیم قاری عظیم عالم دین بناوے۔ میں شکر گزار ہاں زینت القرہ قاری محمد گلزار الحسنی صاحب دا جنہ دے وسادت نال آج دی سونی محفل وچ حاضر خدمت ہاں۔ اللہ کریم میری اور آپ سب دی حاضری کو مولا اپنی پاک بلند بارگاہ وچ قبول فرماوے، اور جتنی بھی اسٹیج تے علماء حق اہل سنت موجود ہیں اللہ انہیں دا سایہ اسا سارے نے سراں تے تا دیر قائم و دائم فرماوے۔ محبت و عقیدت نال پڑھو چا صلاۃ و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔